اهلا بيكم مع وصفه جديده. النهارده هنعد مع بعض برجر الدجاج بالخضروات. طبقنا النهارده طبق سريع ولذيذ واقتصادي. هنعد الطبقين الجمال اللي انتم شايفينهم دول بربع دجاجه فقط لا غير. طبعا الاصل في الاكلات ديت ان هي مصنعه لا اما من اللحوم لا اما من الدجاج الصافي. احنا هنا بندمج قليل من الدجاج او اللحوم مع بعض الخضروات، بيديني اكله لذيذه واقتصاديه في نص الاسبوع، وفي نفس الوقت بقدم اكلات صحيه. نبدأ على بركة الله مقادير وصفتنا. معايا صدر دجاجة، ومعايا حبة من البصل، حبة من البطاطس، كم فص من فصوص الثوم، كم حبة من الفلفل، لو بتحبي الحاجة سبايسي ضيفي قرن فلفل حامي. معانا 2 حبة بيض، 3 معالق كبار من الدقيق، معلقة كبيرة من النشا، ومعانا كمان معلقة صغيرة من البيكنج باودر، ومجموعة من البهارات هنقول عليها واحنا بنضيفها. أول حاجة بشرنا البطاطس بعد ما غسلناها ونزلت عليها بمية مغلية وهسيبها منقوعة كده عقبال لما اخلص فرم الدجاج مع الخضروات. طبعا الميه المغليه هنا بتنزل كل النشا اللي موجوده في البطاطس، وفي نفس الوقت بتعمل عمليه تسويه مبدئيه للبطاطس. جبت صدر الفرخ، خليته من الجلد ومن العظم وفرمته في الكبه. ولو الكبه مش متوفره عندك ممكن تقطعيه قطع صغيره وتفرميه في المطحنه بتاعه الخلاط. نفس النتيجه بتديني نفس النتيجه، لان صدر الدجاج بتبقى سهله الطحن بخلاف اللحمه. تمام كده. بعد ما فرمتها حطيتها في إناء يكون واسع، وبعد كده نزلت بالخضروات اللي هي عبارة عن الفلفل والبصل والثوم، وهنضربها ضربة برضو في الكبة، ضربة كده حلوة تكون صغيرة وناعمة، وفي نفس الوقت ما يكونش فيها مية. تمام كده زي ما انت شايفة كده، كل حاجة اتفرمت كويس وما جابتش مية. يعني ما تفرمهاش كتير عشان ما تجيبش مية معاكي، احنا مش عايزين مية بتاعت الخضروات كده. تمام. بعد كده هنجيب بقى البطاطس عندي وهنصفيها في مصفى وهنعصرها كويس جامد قبل ما نضيفها لخليط اللحم مع الخضروات زي ما انت شايفاها كده. طبعا البطاطس هنا بتكون شبه خدت نص تسويه او تلات ارباع تسويه من الميه المغليه اللي احنا نزلنا عليها، واحنا بشرنها طبعا رفيعه وتبقى صغيره. معانا بقى بيضتين هنضيفهم زي ما انت شايفاهم كده، وهنضيف مجموعه البهارات والملح، عباره عن نص معلقه كبيره من الملح الابيض، معلقه صغيره من الفلفل الاسمر، البابريكا، ثوم وبصل بودر وكزبره وبهار برجر. دجاج بتجيبيه من عند العطار او بتجيبيه في اكياس من السوبر ماركت. وضفت 3 معالق كبار من الدقيق ومعلقه كبيره من النشا، وضفت كمان معلقه صغيره من البيكنج باودر علشان حاجه ما تكونش مكتوبه وتكون كده منفوشه وكويسه. تمام كده. هنقلب بقى الخليط كويس ونعجنه زي ما انت شايفاه كده، ونبدا بقى ناخده على القلايه على طول، ونكون غاسلين ايدينا كويس، ايدينا مطرحها ميه علشان لما نيجي نصبع عمليه التصبيع بتبقى سهله جامد جدا لما تبقي بله ايديكي بقليل من الميه. وضفت قليل من الزيت في القلايه، ما يكونش زيت غزير، عايزين زيت معقول كده، ما يكونش زيت غزير زي بتاع القلي. تمام كده. ونحمي الزيت كويس، وبعد كده نعمل ونشكل اقراص البرجر. واول ما نحطها في القلايه بنهدي النار على نار متوسطه علشان كل حاجه تستوي على راحتها ويكون الخليط عندك مستوي كويس. وراي اللي احنا حاطين بيض، فالبيض بيساعد على تغيير اللون، فاهم حاجه ان انت تكوني مهديه النار بعد ما تحطي علشان مش ياخد لون ويكون من جوه مش مستوي. تمام كده. بعد ما خد لون على الجنب قلبناه على الجنب التاني، ويبقى جاهز معايا بعد كده بعد التسويه على التقديم زي ما انت هتشوفيه دلوقتي كده. تمام. اهم حاجه بنسويه على نار متوسطه عشان من جوه يكون مستوي كويس. وبعد كده هو بقى تقدري تقدميه مع اي نوع من انواع الصوصات. انا هنا مقدماه مع عيش بلدي ومع صلصه التوميه، ونبدا بقى نعمل منه احلى سندوتشات. تقدري تقدميه مع الرز، تقدري تقدميه مع المكرونه زي ما انت عايزه. الناس اللي بتعمل دايت تقدري تاكليه بس من غير اي حاجه، مشبع وجميل جامد جدا. يا رب كل وصفاتي تنال اعجابكم. ما تنسوش دعمكم للقناه من الاشتراك واللايك والشير. كانت معاكم ناديه فايد من مطبخ بيتزا شيف. دمتم في رعايه الله.